قناتنا قناة ولاد الشعب. الاسم ديالي حامس كوثر من مدينة المحمدية. عندي وليد وبنيته، عندي 36 عام، مزوجة. كنقدم الشكر ديالي. ثاني حاجة كنقدم الشكر ديالي جميع الصحافة النزيهة اللي الحمد لله فيها ولاد الناس دقوا عليا وجاو عندي وواسوني في المشكل ديالي وعطاني وقت كبير ديالهم، وبهم هما بان المشكل ديالي. حتى لو انا مع هاد الناس في المحكمه راه ما كاين حتى شي حد سايق القبار. بهاد ولاد الناس اللي كيجيو عندي منهم فهمتونا، منهم هبه بريس، منهم بزاف وزعما ما ننساش خيرهم. جاو عندي وكبروا بيا، الله يرحم لهم الوالدين وشكرا بزاف. وحتى لو نسيت الاسامي ديال الاخرين يعذروني لحقاش في حاله مرتبكه بزاف. نهار عايشو، نهار اللي ولدت فيه 30 شهر 9 2017 كان نهار عاشوراء، وداك النهار هي ضربت لي الوالده ومشات معروضه وخلات لي بنتها. وانا قبل من الولاده بشي 3 ايام عيط لي، مشيت للسبيطار ديال الحومه اللي انا كناخذ منه الدواء ديال فقر الدم، وتقول لي السيده علاش انت باقا ما ولدتيش؟ راه انا عاطياك 15 يوم بالتعطال، راك تيفتي الولاده ب 15 يوم. عيطت لهاد البنت بحكم صاحبتي، ولا ماشي صاحبتي، صداقه عرفتني بها بنت جيراننا بحال اختي. عيطت لها قلت لها فلانه راه مشيت عند الطبيبه شنو سميتها راه كتعرفها، وقالت لي خاصك تكوني ولدتي. قالت لي شكون اللي قالتها لك؟ سميت لها السميه وتقول لي وسيري عندها هي تولدك. ما تقبلتهاش، هي عارفه، هي قاريه فرنسا، هي عارفه كل شيء، ما تقبلتهاش. ورغم ذلك قلت لها شوفي اليوم الاربع، الخميس، الجمعه غنوجد راسي، السبت عاشوراء. قالت لي واخا عاشوراء تولدي؟ قلت لها واخا عاشوراء نولد. وولدت نهار عاشوراء، النهار اللي ولدت فيه النهار اللي مت فيه، حيت راجلي جابوه ليا من الخدمه سنا ليا على الموت، سنا على الموت على الدكتور، قال لهم ما نشداش، تيجي راجل يسني ليا وجا ليا راجلي على الموت، والحمد لله اللي بقيت في الحياه. كانت قالتها لي انا، قالت لي في 2013 كانت قالتها لي، قالت لي راه هذا الاقتصاد متبع على الاقتصاد. فعلا قالتها لي، ومن غير انا قالتها لي في 2013 البنات واحد الصديقات ديالها راه معروفات ما كيتفارقوش معها، قالوا لي بفمهم، قال لي راه هي معانا والدومين ديالنا راه الاقتصاد. السيده كيفاش جابت الدبلوم؟ وهذا الشيء اللي طحت فيه انا. عاد تفكرت الهضره الناس، راه السيده لو كانت قاريه غير في المغرب راه غتولدني، حيت كاينين عندنا في سبيطار مولا عبد الله عقابلات وكيولدوا مزيان وكيتهلاو في الناس. وهذه اللي قاريه فرنسا كدير ليا هاك هادشي اللي كدير ليا. لحقاش ما عرفناش السيده جايبه دبلوم، السيده جايبه الوراق، ولكن ملي وقفنا حدا امر الواقع راه السيده ما عندها حتى شي علاقه بالتوليد، راه كتحط ليا على ظهري. راه اللي خدامه عندهم كاتبه كتهز التليفون راه هي اللي عندها خبره عليها، غير حيت تما 21 عام وتعلمات. اما هاد السيده اللي كتحك لي ظهري قاريه قالت لك فرنسا وجايبه الدبلوم فرنسا، وهذا راه ما ولدتنيش وما قاستنيش. في التوليد كنشوف بحال اللي انا داخله في صافي، حقاش كنقولوا مع الميت ما يقول قدام غسالو. انا ملي كنشوف السيده اللي الكاتبه اللي كتولد، كنشوف البنت كتحك ليا، جايبين ليا وحده من الزنقه، جايبينها من الزنقه، كنشوف راسي ما عندي ما غندير. واش غنوض اخويا بحال هكاك بلا خياطه بلا والو نهرب؟ راه ما يمكنش. بقيت تم، على الاقل بعدا جات لومبيلونس هزاتني مع الدم تم، حيت انا داك الشيء من الاول اللي كنشوف فيه راه باين اخرته وهو الموت. لحقاش انا والده و45 حنا نتسناو في هذه الحاجه. انا كنقول الحاجه راه هي الام، حتى كنلقاها هي السيده اللي كتعطي عند وحدانا في سبيطار الحومه. يلا وفي الاخر صافي ما عندي ما غندير. راه بقيت انا جالسه تما، جاتني ايموغاجي حاده كما كاينه في التقرير، راه كاينه في التقرير قالها الدكتور براسو، ولا قالها لي الدكتور بعدا. منين جا عندي النهار الرابع اللي غنخرج قال لي بنتي بغيت ندوي معاك على خصوص العمليه، شنو النوع العمليه درت لك؟ قلت له مرحبا. قال لي راه حيدت لك الوالده، راه قال لي في واحد الوقت اللي بكيت ونتفت شعري وما عرفت شنو درت، ولكن مت. شي فاش قال لي مت ما شافني هو مسكين شنو درت. راه الناس اللي ناعسين تما كيتبكاو. كنغوت خرجت الكولوار كنبكي، خرجت الكولوار كنت في شعري كنقول لها ميمتي انا واش ولدت وشنو داروا ليا، خرجوا عليا واش انا مشيت نولد ولا مشيت نموت. بالاخص منين قال لي راه بنتي راه ما بقيتيش غتولدي، داك الكلمه ديال ما بقيتيش غتولدي هو ما عليه حتى شي حاجه، ولكن راه هو ديك الكلمه اللي قال لي ما بقيتيش تولدي جاتني شي حاجه صافي مشات لي الحياه.
قال لي راه النوع شنو قلت لي حاجه وحده اللي غنطالبك عليها وما تكذبش وغتقول الصراحه كدكتور. قال لي اييه. قلت لي اول حاجه اللي كنبقيت عاقله عليها حتى لدابا اشنو قالت لك فاش حلات عليا لومبيلونس. قال لي فكريني. قلت لك عتقني راه دايره الكورتاج بليزيوغ فوا. هو يضحك لي في وجهي قال لي يا بنتي ما عندك حتى شي علاقه من الكورتاج. قال لي لو عندك مشكل بالكورتاج الحمل بعدا ما كيصدقش. قال لي اللي عندك خلاو لك طريفات ديال الخوات كرموا لك في الوالده. بغيت نخليها لك ولكن قال لي ما قدرتش. قال لي لصقوا فيها طريفات صغار الخوات بقاو فيها. قال لي بغيت ندير لك بيديا ما خليتينيش. قال لي منين دخلنا لك البلوك كنيطويها لك بكورتاج ما عطاني وباقا كتفرقع. كنسودي لك العروق كنكويهم لك كتفرقع. قال لي بقات لي حاجه الوحيده وهو كان كيسمع الفيديو ديالي الله يرحم ليه الوالدين غيقول ما كذباتش. قال لي انا كنجر وعذرين كيجر. انا كنجر وعذرين كيجر. قال لي الحل الوحيد باش نعاتقك وهو نحيدها لك. قال لي ما بقيتش كنفكر ديك الساعه فيك انتي كنقول ما غتقبليهاش ولا. قال لي لا. قال لي بغيت نعاتقك انايا. قال لي صافي. قال لي اضطريت نحيدها لك. مشاو الناس بقيت غير انا وياها تبدل درجه. دارت لي بانيو ما بقاتش قاده. حيدت لي البانيو دارت لي واحد لي كوش كبار ديال الناس الكبار مني ليهم. 11 ونص الليل 11 ونص قلت لها فلانه راه جاني العطش عطيني نشرب. جابت لي قرعه الماء. انا داك الحر اللي فيا ديال الايموراجي معدز بزاف جاتني الوكحه. انا كنشرب اقسم بالله العظيم قد ما انا كنشرب كنرد من فمي قد ما الايموراجي كتضرب لهم في البلاكار. مع اونفاس معايا واحد البلاكار عندنا موسيقى كتضرب لهم عرفتي كطير داك النزيف كيطير ليه نيشان وانا نغيب. عرفتي التغييب انا غيبت وما كنسمع ونسمعها كتقول في التليفون عتقوني راه ماتت راه كوثر ماتت. انا كنسمع بغيت غير نحل عينيا باش نقول لها ما لقيتش الجهد. صافي ديك الساعه وانا نغيب مشيت ما بقى لا صوت لا صوره لا حتى شي حاجه لدرجه غيبت بحال اللي ميته. ملي حليت عيني واحد الدقيقه حليت عيني كنلقى الام جات صاحبه المصحه بنتها السيده اللي جات خيطات ليا من برا حتى هي كاينه. الام اول حاجه جات غدير ليا غتخشي ليا يديها فيا لتحت باش تنيطوي ليا. بقات تبغى دير ليا واحد المحاوله ما خليتهاش. دارت ليهم واحد الحركه بعينيها تحلفات يعني عرفات مخلي ليا شي حاجه وقالت لي بفمها قالت لي غير طريف غنحيدو لك بيدي. صافي عيطت للجينيكولوج الاول ما بغاش يشدني. الجينيكولوج الثاني ما بغاش يشدني. اخر واحد شدني الله يرحم ليه الوالدين هو اللي داوني قال لهم جيبوها. عيطت هي لسياره الاسعاف جاو داوني عنده. مشات معايا الام نيت في لومبيلونس كانت كتواسيني كانت كتهضر معايا زوين. وصلنا للمصحه السيده قلبات وجهها في الدقيقه الاولى كما جرني انا الدكتور مسكين من لومبيلونس تلاحت عليه وتقول لي اعتقني انا مزوقه لك في باك اعتقني راه دايره الكورتاج بليزيوغ فوا. يعني انا السيده تاكدت مني دايره الكورتاج وما عرفتش. انا كنظن واقيلا غنكون اخر حاله حيت هذه الحاله فايته عندها. وان الاخت ديالي ساكنه وراها كانت كتضرب معايا كل نهار كتقول لي كوثر راه ديما لومبيلونس واقفه عندها. كوثر كنقول لها انا ما تقوليش لي هذه الهضره حيت انا والده عندها في 2007 كلشي داز مزيان خليني غنولد عندها. انا اللي بقيت الصراحه انا اللي بقيت شاده فيها. انا ما حيت ما كيحسبنيش غير يتعلموا فيا وغادي يكزروني بحال هكا. انا كيحسبني الام اللي غتولدني حيت انا البنت عندي بها علاقه عرفتني بها بنت جيراننا في 2001 بقات العلاقه بحال هكاك. ولكن في الولاده منين طرا لي هذا الشيء انا قبل ما يطرا هذا الشيء في الكونسلطاسيون قالت لي السيده بفمها قالت لي انا غندير الكونسلطاسيون وماما غتولدك. يعني منين طرا هذا الشيء راه انا بحال انا اللي تسبيت في راسي في هذا المشكل. لحقاش كلشي كيقولها لي كيقول لي كوثر يوميا لومبيلونس واقفه عندها راه كيطراو لها. انا مول الطاكسي راكبه معاه قسما بالله كنعاوديه قال لي دارتها لختي وماما ضربت عليهم الباب كتقول لي عطيوني بنتي دابا نديها دابا وداوها بلا ما راه كلينيك انفا. قال لي ديناها خطر كلينيك انفا. هي ملي كيطرى لها المشكل كتهز يديها صافي كتهز يديها الفوق كتقول لكم اجيو عتقوا بحال اللي دارت لي انا. طرا لي المشكل اشنو دارت وسطني عند العفيري رجعت لي اللومه حقا انا كندير الكورتاج وهزات يديها ورجعت اللور بحال انا اللي مني كلشي وخلاتني مني المشاكل مني المشكل اللي طرا ليا راه تسبت ليا في الوالده ديالي تحيدات ليا تسبت ليا في ازاله الرحم. راه الرحم ماشي ساهل على شي وحده
قدي انا ملي جات من عند الله راه مرحبا بها عباد الله، انا كنقبل اي حاجه، ولكن باش تسبب لي فيها هي وبنتها وحده من الزنقه وفي الاخر انايا تجي وتلوحني وتمشي بحالها، راه ما غنسكتش لهاد السيده نهائيا، ما غنسكتش لها، حيت السيده ما عرفتش فين وصلتني لواحد الحاله ديال العصب، وصلتني لواحد الحاله ما بقيتش قادره نواجه عباد الله اللي كيسولني كنولي حشمانه باش نجاوبو. واش غيتقبل الرحم شي حاجه عاديه او غيتقبلها معيوره ولا ما فهمتش. هاد السيده عندها كل شيء هاني، كل شيء دنيانيه، انا هي الخايبه وانا اللي ما نسواش، وانا ولاو كيقولوا انا كنمشي عندهم في سبيل الله واخدين فيا غير اجر. شتي الناس ولات عندهم ولاو كيقولوا للناس هاد السيده راه جات طلبات منا 150 مليون. واش انا هاد الناس اللي لاحوني عند الكلينيك ولاحوني ما جابوش لي حتى قرعه سيدي علي غنتسنى منهم 150 مليون؟ انا غنحشم من نفسي نقول لهم 150 مليون. وفعلا لاحوني، ما عرفوش راجلي راه مسكين عارفينه فاش خدام، كانوا كيمشيو ياكلوا هو اللي كيسربي في الريستورا، وهما كانوا كيمشيو عندو كيسربيهم، راجلي كيسربي وهما اللي كان كيمشيو عندو. واقسم بالله الا شافوا الفيديو ديالي راه ما خاصهمش يلوموني، حيت انا عارفاهم كيدخلوا بشي كونت اخرين وكيعيروني، ولكن هما بينهم وبين نفسهم عارفين اني انا ما كاذباش عليهم. جاو شافوا الحاله ديال راجلي ولكن ماشي الحاله ديالو ان ما نقدرش نخلص الكونسلطاسيون او الولاده. ونزيدك خويا اقسم بالله الا راجلي عنده لا سينيسيز ولا مشيتو دابا وسولتو غتلقاو عنده لا سينيسيز مخلصه في الخدمه وكل شيء. وانا اللي ما بغيتش نمشي للبولي كلينيك ولا اي كلينيك، انا اللي شديت فيها بيدي بحكم الصحبه والثقه وداك الشيء، فهمتي؟ وفي الاخر لحوني 7000 درهم ديال دواء الدم تحاليل، 1,000,000 ديال الدكتور بوحدها، وخلاوني راجلي لاح الشيكات ديالو تما حتى الكونطابيليتي ولات كتقول لي يا اما تجي تخلصني يا اما ندفع لك الشيكات. كتيبه خويا الدور ديالها هو شنو الدور ديالها في القضيه ديالي انا؟ الدور ديالها هي صاحبه المحل. انا بعد الكتيبه جاتني دارت داك الدور ديال البنت والام، كتقلب ليا سميتو، كتقلب ليا الوالده، كتعبر ليا لا طونسيون، كتدير ليا كل شيء حتى من الولاده ولدتني. وباش انا نقول لك واحد الكلمه، الوقت اللي ولدتني ما عندهاش ما كتعرفش تحيد حتى البوط للبنت، هي قطعت الحبل ما بيني وبين بنتي ولكن البوط ما عرفتش تحيدو خويا. شوف انا كنتسنى اللي يحيد لي الخوات 45 دقيقه وبنتي فيها الهواء البوط ديالها 45 دقيقه تا خضار وكحل. وشوف المقص اللي حاطينه على قد هكا، ها هو المقص شتي حاطينه على قدو من قد كيوجدوا السيده اللي في الزنقه تجي تحيد لبنتي البوط. المسؤوله الوحيده على هذا الشيء واللي تثبات كنقول في هذا الشيء من بعد الام والبنت هي هذه الكتيبه، حيت الكتيبه عارفه راسها انها ولدتني وعارفه راسها هذا المشكل كله اللي طرا مساهمه فيه هي، وعارفاني انا ما كذباش عليها. وانا اقسم بالله العلي العظيم هضرات معايا في التليفون وخايفه على راسها مني جاتهم السيدعه الاولى في 2017 قالت لي انا كوثر درت فيك على الخير، انا اختي كشتيني درت معاك على المزيان، قلت لها درتي فيا خير ولكن راه مشات ليا والدتي، يعني انا الا حطيتك راه ما كذبتش عليك. وكنطالب من الناس المسؤولين الكبار الا عندهم شي وحدين مختصين في التحقيق، شي وحدين اللي يكونوا مختصين في التحقيق يجيو يحقوا لي مع هاد كبيره الكاتبه اللي ماشي باي واحد، كنطالب من المسؤولين الكبار اللي يكونوا فعلا مختصين في هذا الدومين يجيو يحقوا مع هاد الكاتبه ويحقوا مع هاد المراه اللي جات من الزنقه وخيطات ليا، وغيعرفوني واش انا على حق ولا لا، حيت هاد المراه شافوها الناس وشهدوا معايا في المحكمه، شهدوا واداو اليمين بانهم شافوا السيده دخلت من الزنقه وشافوا الايموراجي دايزه فيا وعيطوا للكاتبه وقالت لهم داك الشيء راه عادي ماشي مشكل. ورغم ذلك في المحكمه السعديه السيده اللي هي المراه اللي جات من الزنقه ما كايناش، يعني ما داروش معها. هاد الكاتبه جات هي ادات اليمين من على اساس الناس لصالح الناس اللي هي خدامه عندهم بحكم عندها 21 عام الخبره معاهم ديال الخدمه معاهم 21 عام، وادت اليمين بان هاد الناس راه انا ما ولدتهاش ولدتها البنت، والحاجه راها ما كانتش نهار كله هي شافت الحاجه كاينه ودخلت على عينيها
وعاوتاني بانني دخلت مع الخمسه، ما دخلتش مع الفحول. فهمتونا؟ قناة ولاد الشعب. ما تنسوش ديروا جيم وتابوناو في قناة فهمتونا، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. فهمتونا؟ قناة ولاد الشعب.